التعدي عليها ولا حتى على الشوك منها. قال عليه الصلاة والسلام: ولا يعضد شوكها ولا يختلى خلاها. سبحان الله. محمد عليه الصلاة والسلام رعى الغنم في مكة وعلى هذه الجبال لأهله، ومع هذا لا يحش الحشيش ولا يقطعه، لكن إذا رعت الغنم فهي تفعل ما تشاء غنم. فإذا لا يجوز التعدي على النبات في هذا المكان. عجيبة هذه مكة والله. أيضا لا يجوز أخذ اللقطة في مكة، لا يجوز أبدا. قال: ومن التقطها يعرفها أبد الدهر، لا حق له في التصرف فيها. عجيب. إذا مكة فيها عجائب حتى في الأحكام غريبة. كل هذا يدل على قدسية المكان وفضل هذا المكان. إذا كان الشوك آمن، الشجر آمن، الصيد آمن، الحيوان أكرمكم الله آمن، فأولى بهذا الأمن من هو؟ الإنسان. بل قال عليه الصلاة والسلام: إن حرمة دم المسلم أعظم عند الله حرمة من الكعبة، كما جاء في صحيح مسلم. إذا حرمة المسلم أعظم عند الله، فلا يجوز التعدي على ماله أو على نفسه أو على أحد أيا كان. وللأسف تجد بعض الناس الآن يعتدي على أخيه لأتفه الأسباب. أحيانا بالسيارة يقول: إيش فيك أبوك أمك؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. نصنع العراق والمشاكل على أشياء تافهة. لماذا قتلت أخيك؟ لماذا؟ سب. طيب سب، هل بلغ هذا السب منتهى؟ هل وصل إلى ذلك؟ وما ذنب أبيك وأمك منه؟ تجد أشياء تافهة إذا لا تستحق حتى أن يلتفت إليها الإنسان، من اللغو الذي لا ينبغي أن يلتفت إليه. لكن للأسف أن الشيطان حريص. نسأل الله العافية والسلام.